مين استشهد لك يا مرام؟ ابويا وعمي وخالي وابن خالي وابن عمي، كلهم كنا معتبرينهم اخوة النا سنة الظهر. بعد اخويا استشهد اول العرب كنا زي اخوتنا، حط سند النا، كنا دار وكسروا لنا دارنا، والله كسروا لنا دارنا برعتهم. بحكي يا رب اذا بده يصير اشي لواحد فينا نروح كلنا مع بعض، ولا واحد يتحسر على الثاني، لانه بكفي. اكم شهيد راح لنا من اول الحرب، اكم شهيد راح لنا من اللي بنعرفهم، اكم سند النا راح، كلهم راحوا ولا حدا ضللنا. حسبي الله عليهم اليهود والعرب، قال ببعثوا لنا دعم، قال طب ما احنا بدناش دعمهم ولا بدنا اشي، بس بدنا يوقفوا لنا الحرب هذه، ولا حدا يعني بدناش اشي، والله ما بدنا اشي، لا بدنا ناكل ولا بدنا نشرب، ويوقفوا لنا الحرب.